تشعر بالغرابة لما تسمع صوتك التسجيل. بتخاف أنت مو لحالك، وهذا هو السبب العلمي. بدماغك بتسمع الصوت بطريقتين مختلفتين. الأولى عبر الاهتزازات الهوائية مثل أي شخص حولك، والثانية عبر عظام جمجمتك، وهذا هو الصوت الداخلي العميق. أما التسجيل فهو بيلتقط النوع الأول فقط. الاهتزاز الداخلي بيضخم الترددات المنخفضة، فبيصبح صوتك أعمق وأجمل في أذنيك. أما التسجيل فيكشف الترددات الحقيقية، الأعلى حدة والأقل عمقا. النتيجة مفاجأة مزعجة، رغم أن الكل بيسمعك هيك طوال الوقت. اللي أنت بتسمعه هو صوتك الحقيقي للعالم. تذكر حتى أشهر المذيعين بيكرهون صوته في البداية. اشترك إذا كنت بتحب الأسئلة الغريبة.